دابا هاد اللعيبة غارقة دابا حتى لداخل. انا راه ما واش خوتي، كي دايرين؟ كلشي لاباس؟ بخيرين؟ فين العشرة؟ تبارك الله عليكم. بشوية عنا. ومرحبا بكم في vlog جديد اخوتي. مدينة مكناس ان شاء الله اليوم الثاني عندنا. الا كنتي اول مرة كتشوف هذا الفيديو تابونا وديروا j'aime، بارطاجيو مع صحابكم. تبارك الله عليكم. وسمحوا لنا على البارح علاش ما فلوغيناش بزاف البارح. خيسات. هو كان جا عيان، مشينا البارح. لا صار وكان الريح والروينه. ما جاتش. فري ما جات. معنا الدراري ديال مكناس ها هما كيف كتشوفوهم. قدموا ريوسكم الدراري، قدم راسك. قدم راسك نسميه. قدم، بدا انت الاولى تحطات فيك المغرفه، قدم هذا راسك. ياسين، هذا ديما تيقول لي بدا في يوتيوب، عمره ما بدا. تي قدام ال PC تيدخل على ايوا خوتي، غنبين لكم ان شاء الله شي حاجة جديده. الشبيه ديال الياس فلوغ. معنا مستر اسامه، إيه. ايوا هادي peace خوتي. peace peace خويا، مرحبا بينا عندكم. الله يعافيك، مرحبا بينا. الرجولة. الرجولة الرجولة منذ الطفوله. معنا سعدون، ها هو تعرفتوا عليه déjà البارح. اليوم ان شاء الله دابا غادي شنو نتسركلوا. غنمشيو نطلعوا للهديم، نشوفوا نوريو لعشيرنا مكناس. ان شاء الله. ان شاء الله غنتساراو كاملين مكناس هذا النهار هذا، وراكم تما خوتي. حنا كاينين جهة القصر ديال الملك مكناس، ها هو كيف ما شفتوا. بلا ما نوريو كل واقفين الشرطه، ياك الشرطة شي هو. وياه ولا شي لعيبه، اللهم فينا حنايا. وكل شنو دابا شنو كتسميو هاد البليصه دابا؟ ساراك. ها؟ هذه طريق ساراك، هذه طريق المدينه. الطريق ديال المدينة ساراك. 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 دابا حنا كاينين في ساراك كنتسركلو، هي هذيك ساراك تسركيله. انتم شوفوا اخوتي، قلنا ساراك ياك ساراك. سارك. شو على طواله، تبارك الله تبارك الله. هذه كاملة غادي نحدوها زومينا وباقي ما تحداش في ال zoom وغنضربوها كعبه. خوتي حنا كنتواجدوا في واحد الغار، شنو سميت هاد الغار هذا؟ ما عندوش سميه، واحد الغار مجهول سميتو X. المهم الحمد لله دابا كملنا ديك الطواله اللي قلت لكم قبيلة ساريناها. دابا ما عرفتش شنو فين دابا حنا الدراري، شنو سميت هاد البلاصة هادي؟ هذه لاله عذر، هذا هو مولاي اسماعيل، هو هذا مولاي اسماعيل. فين هو؟ هو مولاي اسماعيل. عرفتي مولاي اسماعيل؟ انا فين ماشي مولاي اسماعيل؟ حنا فين شي دابا هنا؟ هو هذا هو الدار. دابا شي رمومو، هذا هو اللي بنا مكناس، هذا هو اللي بنا مكناس. كانوا تيقول لك تيخدم الجنون باش الا لقى شي تينعسو تينوضوا الصباح تيلقاو الصور مبني. هو راه كان هذوك الحباسه اللي تيحبسوهم تينعسوا بالنهار وتينوضوا بالليل يخدموا. حنا خوتي كاينين في جهة حبس قارة، حنا غادي نقربوا ليه شوية. خياطين من خياطين. او كيف ما تشوفوا. قالوا لي الدراري بانه راه تيتحل من الجمعة للجمعة ياك؟ من الجمعة للجمعة. وفوق معايا تيتحل تقريبا نهار كامل. نهار كامل حتى الليل. ملي كان دابا شي هاد الحبس هذا، ها ال plan ديالو باين. هاد الحبس هذا على ما قالوا من تحت الارض، قالك شاد الكناس كامل شي حدين. هانتوما اخوتي ها هو قال لك او تعاد دابا حتى المراكش. شنو هي صاحبي بزاف اصاحبي. سد سدوه. هذه خياطين، هذه فين هي هذه؟ الخياط. هذه الدخلة ديال الحبسيه هذه. دابا هذا كاين الباب راه عاد دارو. هذا كاين دابا من التحت، دابا هذا لتحت تتهبط ليه. لا لا شي راه ما عندوش الباب، ما كانوا شي رميو لهم الماكلة من هنايا، الماء وبحال شي واحد شدوه شي رميوه من وكيفاش؟ هنايا. تيرميو غير من هنايا. تيرميوه من شنو هنا. تيرميو؟ ودابا هذا الحبس هذا ماشي اللي يدخل لهم تيتحكم بعامين ولا 3 سنين تيخرج المؤبد، وعنده باب واحد مازال لحد الان ما عرفوش فينا هو. قالوا مولاي اسماعيل المهم اللي لقى الباب صافي راه نجا. ودابا كان بحال ما هو فيه غرفه، كل غرفة عاوتاني فيها بيوت، كل داك البيت يعني بحال المتاهه، الا دخلتي محال واش تحاول تخرج. ودابا déjà فيه بنادم ولا؟ ها سدوه دابا، خلاوه غرفة وحده، وديك عرفتي هذيك الغرفة الا ما عرفتيش تخرج منها بقيتي تما. مشكل هادي. تدخلوا من هنا، تدوزوا من هنا ولا تتهبطوا من التحت؟ شويه. تتهبطوا من التحت. والظلام. ما تيبان لك والو. اخويا هادشي في شكال عندكم هنا اخي. كنا من ذاك الباب، حنا ما دخلناش تما. وبغاو يديروا، بغاو يكتشفوه شي وحدين من فرنسا، جا شي groupe بالمعدات والضوء الحماق وكل شيء. وكان مازال ما تسد، جاو دخلوا ما عاودوش، ما لقاوهمش من تما. دابا دوك الغرف كاملين خلاو. كانوا تيرميو في دوك اللي مهزوزين راهما، ياك؟ كانوا تيرميو تما الماكله، تيرميو تما الكباسه، واللي لقى الباب تقول شي، الا ما لقيتيش صافي راه بقيتي تما. مشكل هادي. وصل لك. هادشي فوقاش هما صورت مولاي إسماعيل. فوقاش تعرف هاد؟ هاد الحب شحال هادي هو معروف. هذا شحال هذا من عند مولاي اسماعيل هو وهنا. الثمانينات شحال سدوه، حتى الثمانينات صافي، فاش داك الفرنسيين اللي جاو 86. ما لقاوهمش، ما خرجوش بهم بزاف، ما خرجوش، غادو سدو داروا واحد السور، خلاو الغرف كاملين، خلاو غرفة وحده الا جاو touristes. واه صاحبي، والله الا هادشي فرا انا ما خباريش هادشي هذا، والله ما عرفت شي حاجه. انتوما خوتي بحالي بحالكم، الا ما كنتوش نتوما عارفين، اول مرة تنكتشفوا هادشي كامل. اسماعيل هما شو هما هادو راه دايرين على مكناس كامل. كامل. راه لا شي التلفازه صبر شي يديروها من الفوق، راه مكناس كامل داير بهاد الصوار. دابا هاد اللعيبة غارقة دابا حتى لداخل. هنا راه ما كانش، هنا راه كانت بحال هذيك راه هي لقاو يديروا لنا فيها شي حاجه. غارق داك الشيء صاحبي. كله بيوت، هادشي بحال المتاهة اللي